اكو علاقة بينه وبين بنيه صارت هي طالبه جامعية، وانا كاسب ما مكمل. البنية؟ البنية طالبه جامعية مرحلة ثالثة بذاك الوقت. انت وياها بالكلية؟ لا، مو بالكلية، بنفس المنطقة. تمام. فعلاقه جدا شريفه، يعني انت تعرف منطقة عشائريه، مو ذاك المشاور، شو اسمه، يعني الرسائل مرات نستصعبها. فهذه العلاقة يعني انبنت انه الزواج، انه هي من تتخرج وانا بين ما اكمل وضعيتي والمادة وهذه الامور، فهي تخرجت. اكو طرف ثالث بالموضوع اللي هي اختها. زين. من يصير بيناتنا سوء تفاهم هذه الامور هي تتدخل. فهي تخرجت، ورا تخرجها ب4 اشهر تقريبا اي شيء، احنا ما بيناتنا اي شيء. خابرتني اخذها الطرف الثالث، قالت انه اكو شخص تقدم لي وشخص مناسب، احنا وافقنا به. زين، وافقت به شلون؟ هي موافقة؟ هي اريد رايها. اي، قالت هي موافقة، ماكو شيء. انا بعد ما سديت الاتصال قلت ماكو شيء، اهلها جابرينها لا الفيلم. فبعد انا اتصلت عليها نفس الحكي، موافقة. ويعني حكت ذاك الوقت بلهجة حادة جدا. فبعد ذاك كبرت المصيبة قل الكلام. اي والله. قلت لها موافقة ان شاء الله وشايفه خير. وبعد تعرف وانت طالع من هيك موضوع مو بالسهل يعني تطلع منه. مهزوم. مهزوم طبعا ومكسور. فبهذا الوقت يعني البيئة انا مكسور كلش، ورا 7 اشهر هيك من زواجي. ما قدرت تكتب راسا. ما اقدر، وين اقدر اكتب؟ مرات الحالة النفسية بالضبط. أقل من ان تكتب شعر اصلا. اي، قلت لك ورا 7 اشهر اتصل علي رقم غريب، فتحت خط، الو الو، هي. فقالت انا انفصلت من ذاك، صار الطلاق بيناتنا وهذه الامور، ووفر لي كل شيء، بس ما لقيت الشيء اللي لقيته وياك، يعني موفر لي اياه انت، فيا ريت نبدا صفحة جديده، وانت انا اعرف جرحتك وهذه الامور، بس نبدا صفحة جديدة ويطيبا. هذا اللي بعد من قالت لي طيبا، قلت لها النزف يحلالهن ما اريدك الشدهن. الله الله الله. ناود غيظهن ما تبي تضمدهن. النزف الله عليك. النزف يحلالهن ما اريدك الشدهن، ناود غيظهن ما تبي تضمدهن. الله اكبر. بعد ما صير لك مثل الفلوس الدين، على قد الحاجة من تاخذهن تردهن. الله الله. انا الخاطرك طينت كم غربيل، خاطر ما تطيح وطحت من عندي. يا سلام والله. ما سديت بابي. انا الخاطر. خاطرك طينت كم غربيل، خاطر ما تطيح الله. وطحت من عندهن، وما سديت باب بوجه اهلي، شوف بيبان العتب ما نعرف نسدهن. الله اكبر. تبعدني عجب. ما سديت. ما سديت باب بوجهك احنا أهلي. شوف الله الله. بيبان العتب ما ما نعرف نعرف. نسد، تبعدني عجب، مو كنت عكازات حتى بنومتك يا راسك تمد. الله. بس هو الغصن فزاعه من يصير العاشن فوق متنه يقوم يطردهن. الله الله. وجيت جيت ومو بوقتك، جيتك شو تضيف؟ قلت له اعطيني شاهد، هاك شاهد، هيبتها الجرايد بول المصباح ويصفن للمسح لو فات موعدي. الله عليك، جيت جيت. جيت ومو بوقتك، جيتك شو تضيف؟ قلت له اعطيني شاهد، هاك شاهد، هيبتها الجرايد بول المصباح ويصفن للمسح لو فات موعد. الله اكبر. بعد مو ذاك انا اللي يعذر السكين، العمية بالعظام سنونها تحدهن. ومو كل مرة تسلم منها يا النعام، الحيايل بالرمل جيتك رزق عد. مو كل مرة تسلم منها يا النعام، الحيايل بالرمل راسك رزق عدهن. ربك ما يضيع حوبة المتعوب، المشابك جروحه وما يوجد. يا سلام. الحق فانوس سحري ايش ما يدثر تراب، جفوف تمسحه من تعتاز ما ردها. الله. مو قلت لك الحق فانوس فانوس سحري سحري. ايش ما يدثر تراب، الجفوف تمسحه من تعتاز ما ردهن. مو قلت لك ترد من الحرب مصيوب، سواترهم خشب لا تنبد بسدهن. الله. انا قلت لك ترد من الحرب مصيوب، سواترهم خشب لا تنبد بسدهن. ما دامك عاندت ظل لابد بسدهن، ما دامك عاندت ظل ميت بسدهن. الله.